قلنا أن جاما فوا جي تيغالا موان زان. فين جات هاد موان زان؟ جات من هنا. إلا جدنا عوضنا إن بخيم ب موان إن غتولي ليك إن سو موان إن غتسامبليفي بإن غتولي ليك موان زان. تما فاش جات دايما إلا فهاداك في الموا سفيريك كنعوضو كنشدو هاديك العلاقة ديال الدوبتر سفيريك وكنعوضو بإن بخيم بموان إن. انت لقيت العلاقات. إلا حفظت على هادو هادي بالنسبة لهنا بالنسبة لهنا كنبدلو هاديك اس سي بالنسبة للدوبتر سفيريك للدوبتر بلون. كان هاديك اس سي il est confondu avec l'infini. ici فيما لقينا اس سي كنعوضو بالانفيني الى عوضت بالانفيني الا كان في التحت راه كيمشي كيولي زيرو. المهم في الميغوار بلون كنعوضو ان بريم بوان ان. وهذا في الميغوار سفيريك عفوا في الميغوار سفيريك كنعوضو ان بريم موان ان. وفي ميغوار بلون استسمع ميغوار بلون هو الميغوار سفيريك. هذا ميغوار سفيريك avec ici il est confondu à l'infini. فيما لقينا ici هنا كنعوضو بالانفيني. هاك اجيو دابا 1 sur s a prime فيما لقينا ici كنعوضو بالانفيني. 1 sur s a prime plus 1 sur s a est égal à 2 sur s اللي هو الانفيني. هذا مشى زيرو دا كيولي زيرو. كيبقى ليك 1 sur s a prime plus 1 sur s a est égal à quoi? est égal à 0. donc 1 sur s a prime est égal à moins 1 sur s a إلا جبنا هاد الطرف الثاني. دونك إلا درتي المقلوب ديالهم كيولي ليك s a prime est égal à moins s a. هي هادي هنا فاش جات هذيك اوريجينو سومي نفس الطريقة ملي جبنا اوريجينو سونتر. وغاما شحال كتساوي موان اس ا بريم سو اس ا. قلنا وكنعاودوها بالنسبه لي ميغوار بلون و لي ميغوار بلون و دوبتر بلون. ديما لو كوندوسمي كيساوي لو كوندوسمون كيساوي واحد. ديما كيساوي واحد. ولا فيرجون كيساوي زيرو ديما حيت هما لي سيستيم فوكال ديما. وهذه لي كونفوندي افيك هذا كونفوندي على لانفيني. هذاك هو السيستيم فوكال. الشخص هذا يساوي هذا اللي كونفوندي على لانفيني. هذاك هو السيستيم فوكال. قلنا لغونديسمون كيساوي واحد و اس اف اتيغالا اس اف بريم اتيغالا لانفيني اللي هو السيستيم فوكال. دونك فيرجونس قلنا انا لا فيرجونس. علاش قلنا بلي ان اف كتساوي اف بريم كتساوي علاش قلنا بلي ان اس اف كتساوي اس اف بريم كونفوندي على لانفيني؟ حيت هنا الا جيونا عوضنا اس سي بلانفيني هذا كتمشي حيت هذه مشات لانفيني. دونك هذا مشى كتبقى لك هذا حيت اف اللي كونفوندي افيك اف بريم اللي كونفوندي افيك لانفيني. دونك هذه كتساوي هذه كتساوي لانفيني حيت اي حاجه لانفيني اي حاجه كتساوي لانفيني. لانفيني هو اللي مالو اي حاجه لانفيني على اي حاجه كتساوي لانفيني. قلنا ان في كتساوي زيرو سيستيم فوكال. دائما في فهادو دائما فلي بلون زعما ميغوار بلون ولا دوبتر بلون لا فيرجون كتساوي فيهم زيرو. سيستيم افوكال كنسميو سيستيم افوكال. لاغرونديسمون قلنا كتساوي واحد اي جي كتساوي موان زان. لاغرونديسمون كتساوي واحد اي جي كتساوي موان زان. حيت الا كان لاغرونديسمون كتساوي واحد شوف من هنا الا كان لاغرونديسمون كتساوي واحد و جي كتساوي موان زان. نفس الطريقة. هاد الطريقة ساهلين. سيستيم سونطري اشنو هو السيستيم سونطري؟ هو ان اس ا il est confondu avec زعما ان اس confondu avec h اس il est confondu avec h prime. زعما ان اس confondu avec h confondu avec h prime. هذا هو سيستيم سونطري.
فيما لقيتي، الا لقيتي اس وحدها زعما هذاك ديال لوبجي كدير اش، الا لقيتي اس وحدها ديال ليماج كدير اش بريم. وهذا ان بريم سو اش ا بريم. ماشي هاد العلاقه ديال كونجيغوزون هادي بحال هادي الى هذا شحال كتساوي ان بريم ها هو سو اس ابريم. قلنا ان اس لي كونفوندي افيك هذا مشى مع ابريم، دونك غيولي هذا اش بريم وهذا غيولي اش. نفس الطريقه عوضناها هنا، وهذه كتساوي لها هي ان بريم سو اف بريم كتساوي لها اف موان ان سو اف كتساوي لك في. عار هذه ما ديرهاش فيه، هذه ما كايناش هكاك. اتونسيون هذيك لا فيرجون ديما كتساوي هذا. لو غونديسمون كتساوي ان سو ان بريم. هذا قلنا هنا دائما كنرجعو للتصفير. قلنا هنا غونديسمون كتساوي ان سو ان بريم كتساوي ان سو ان بريم ديال ان اس ا بريم سو ان بريم اس ا، وعوضنا هذيك اس اللي كان مع هذا اش بريم وهذا اش. ها هي اش بريم اش اف تيغال اش اف بريم تيغال اش بريم اف بريم. هذيك راه باينين، حيت هذيك ديجا كنا كنقولوا ان اف كتساوي اس اف وهذه اس اف بريم. او ملي شينا سيستيم ان السيستيم هو وفي الحاله اللي كيساوي اس كونفوندي افيك اش كونفوندي افيك اش بريم كنجيو كنعوضو هذيك اس اش وهذيك اس اللي متعلقه بهذيك لو فوايي اوبجي لو فوايي ايماج كنعوضوها باش بريم. لا فيرجون نفس الطريقه ان بريم تو اف تيغال موان ان سو اف نفس الطريقه. هذا وهذا ما كيختلفوش، ها هو عار هذه ما كنزيدوهاش. اتونسيون راه قلتها عاودتها غاما فوا جي تيغال ان سو ان بريم نفس العلاقه، هذا ما كيختلفوش. غنجيو لهذه وهي اخر وحده لي لونتيمانس دو لير دون لير لي لونتيمانس دون لير. قال لك دون لير حيت كيختلف الانديس من لير الى درنا في الماء لولو كل واحد كيختلف الانديس ديالو. سيستيم سونطري عاوتاني قال لك ان اش كونفوندي افيك اش بريم كونفوندي افيك ان لي كونفوندي افيك بريم لي كونفوندي افيك او. هادي لي بوين نودو اش بريم اي او. ان فيما كنجيو عاوتاني لهادي ان سو او ا بريم موان هادي دائما بين هادي خصك تحفظها ان سو ا بريم موان ان سو ا تيغال ان سو اف بريم تيغال موان ان سو اف تيغال في. هادي ديال لي لونتيمانز هادي خصك تحفظها، هادي ما عندهاش علاقه مع هادوك الاخرين. غاما تيغال او ا بريم سو او ا بلاصه هاديك ايش كديرو عار هي ما فيهاش ان و ان بريم الحاله كيساوي واحد. داكشي علاش اف تيغال او اف راه هادو باينين بلاصه هاديك اش عاوتاني درنا فيه او حيت هما كونفوندي. في تيغال ان سو اف بريم تيغال موان ان سو اف هادوك راه باينين. لو كونديسيون عاوتاني غاما فوا جي تيغال ان لي نونتي دون لير ان تيغال ان بريم. ها هي كاع مكتوبه هنا. غادي لكم مازال واحد الفيديو نشرح لكم هاد العلاقات ها هما من بعد هذا ان شاء الله.